السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى امارات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة دايما ان شاء الله. دلوقتي مع بعض هنبدأ نشغل اول تشغيل للميكروويف. ابو ملك اهو شغله لنا، حط لنا الفيشة. اول ما حط الفيشة الصوت رن صفارة كبيرة واداني صفار خالص، عشان اول حاجة هنظبط الساعة. ابو ملك بقى يشرح لنا يظبط الساعة ازاي. زي ما هو مكتوب في إعداد الساعة، اضغط على زر كلوك تاتش. كلوك تاتش. كلوك تاتشين. اول ما ضغطت عليه بعد كده بنحرك البكر عشان نظبط الساعة اللي احنا موجودين اللي احنا فيها حاليا دلوقتي. الساعة دلوقتي كام؟ الساعة دلوقتي 10:30. 10:30. خلاص احنا ظبطنا الساعة. بندوس ضغطة تانية عشان نظبط. يعني كل ضغطة بتعمل المرحلة اللي بعدها. 30. تمام. طبعا نظام التشغيل 24 ساعة اهو. كده بقى عشان نثبت اللي احنا الساعة اللي احنا عملناها دي هنعمل ايه؟ وبعد هندوس دوسة كمان ولا هنعمل ايه؟ تضغط دوسة كمان يطلع لك الدقايق طلعت. بعد كده قم بإعداد تدوير انتر حتى يتم اعداد الرقم بشكل صحيح. يعني هنضغط دوسة كمان. خلاص تمام، كده احنا كده خلاص اتثبتت الساعة. هنقول كده سريعا، يعني احنا كده خلاص اول حاجة شغلنا الميكروويف، اداني صفارة كبيرة واداني الاصفار اللي كانت موجودة في اول الفيديو. وبعد كده بدأنا ان ندوس على زر كلوك دوت اللي هو تاني زرار من على الشمال. بدأ الاصفار بتاعة الساعات بدأت ان هي تظهر وتتحرك. بدأت ان انا اظبط من خلال البكرة ديت، بلفها يمين وشمال فبتظبط معايا الارقام. خلاص ظبطت الساعة، بروح جاية دايسة تاني دوسة كمان خفيفة، بتروح عاملة لي الدقايق. بظبط الدقايق وفي الاخر خالص بروح برضو من عن طريق البكرة. يعني كل تعاملاتنا هتبقى عن طريق البكرة دي والزراير اللي موجودة. خلاص ظبطت الدقايق كمان، بروح جاية دايسة دوسة كمان، يبقى كده خلاص بيديني صفارة طويلة ان هو خلاص كده الدقايق والساعات اتظبطت. وكده يبقى احنا كده خلصنا الساعة بتاعتنا النهاردة. دي اول حاجة بنبدأ ان احنا نظبطها في الميكرويف هي الساعة، عشان يظبط لي بعد كده الدقايق واي تايمر احنا ممكن نظبط. طيب يا بنات، احنا دلوقتي هنحاول ان احنا نسخن دوت. احنا لسه طبعا بنتعلم، فنشوف مع بعض هنسخنه ازاي. طبعا عشان خاطر اللمبة اهي زي ما انا قلت لكم اهي، انا حطيتها عادي في طبق بايركس عادي فطيرة. بسم الله. ممكن اشيل دي خالص، ملهاش لازمة اصلا دلوقتي. فخلاص انا حطيت الطبق البايركس ده، هبدأ ان انا اقفل عليه. هو هنا كان مكتوب قبل كده في البروشور ان لما بدوس هنا 30 ثانية بيبدأ ان هو يشتغل لوحده. 30 ثانية عشان يسخن اي حاجة موجودة. تمام، فهو هنا اول ما ضغط يعني قاعد يعد على طول تنازلي 30 ثانية، وهنا الطبق بيلف اهو علشان يسخن على طول. ونشوفه بقى ايه بعد المدة دي ما هيعمل ايه. هو هنا بيقول لي ان الشواية والميكروويف الاتنين شغالين، يعني الشعلة اهي، مش عارفة باينة ولا لأ، ان الاتنين هنا خلاص كده خلاص كده 3 صفافير صفروا. يبقى كده خلاص المفروض ان الطبق بتاعي كده جاهز. سخنت وبقت جميلة. خلاص كده طبقي سخن النهاردة.